السلام عليكم، معكم les saveurs de Karim. مرحبا بكم. اليوم جبت لكم اللحم الحلو، طريقه جد سهله. سبق لي انه درت معكم فيديو، ولكن هذا فيديو واحد اخر ومختلف عليه. هنا في الطنجره درت شوية سمن ودرت شوية لحم تاع الغنمي وقليتهم شويه، ومن بعد مرقت بحوالي نص لتر تاع الماء. وكل ما تكون عندكم نص لتر تاع الماء ديروا النصف تاعها تاع السكر، يعني 250 غرام تاع السكر. كي شفت اللحم طابلي درت السكر تاعي ودرت لهم نجمة الأرض وعود قرفة. voilà، نخليهم يكملوا طيابهم. هنا ندير حوالي ربع كاس تاع المزهر. بعد ما عقدت لي ال sirop تاعي، هنايا عندي المشماش وشوية زبيب، انا درتهم في الماء سخون، خليتهم حوالي نص ساعه، شللتهم مليح، ودوك رايحة نرميهم في هذيك المريقه تاعنا. يعني ما راحش يطول بزاف، واحد 10 دقائق برك راح يدخل لهم طياب. وانا entre-temps راني شمخت العينة تاعي بالماء سخون وشللتها مليح مليح. toujours ديروا العينة وحدها والمشماش وحده. كما تعرفوا العينة تطلق بزاف الكحوليه، alors نديروها وحدها. هنا la dernière minute، كي شفنا العينة طابت لنا واللحم طاب لنا وال sirop خلاص عقد لنا، نحطوا هذيك العينة تاعنا. شوفوا البنات، 5 دقائق وطفيو، parce que ما راحش تشد لنا اطول مده في الطياب تاعها. وسبق لي قلت لكم درت فيديو تاع اللحم الحلو، انا فورت les fruits تاوعي، تانيك طريقه بزاف هايلة وناجحه. مع الاخر نعصر لها عصره تاع القارص، نعاود نغلق عليها، ومن بعد كي نحلو نشوفوا العينة تاعنا تنبلتنا. هنا تعرفوا بلي خلاص راهي طابت. هنا نرمي لها شبح الصفرة. البنات، هاد la recette تاع شبح الصفرة راهي كاينه في القناه، وليو ليها تشوفوا كيفاش درتهم. voilà، نطفي عليها ونروحوا لصحن التقديم. هنا راني زينتهم بلوز effilé. زينوا كما تحبوا البنات، واش عندكم في الدار زينوها. voilà، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. وسيوه parce que بزاف ناجح ويجي بزاف بنين، surtout هذيك العصره تاع القارص راح يخليه لكم يجي مزجج وما يتسكر لكمش. لحقنا نهاية الفيديو، نقول لكم بقيتكم سلامه.